اكبر كذبه كنسمعوها هذه الايام: انت فقير. الا كنت فقير فانت كسول ومقصر وما في يديكش. هذه هي اكبر كذبه كنسمعوها هذه الايام. واحد خارج في فيديوهات تيقول للناس راه الا ما درتيش الفلوس في هذا الزمان هذا راه انت مكلخ. واخا كاينين الناس اللي كيخدموا اكثر من 12 ساعة في اليوم لاجل توفير واحد اللقمة ديال العيش باش يهزوا وليداتهم ويهزوا والديهم، باش ما يمدوش يديهم لشي حد وما يشيطوش الناس اللي عزاز عليهم للبراني. وما تجيش تقول لي ان هاد الناس هادو كسالى، هادو بالنسبة لنا هادو راه ابطال. والنجاح المادي راه ماشي فقط غير الاسباب وشحال ديال الوقت اللي كنخدموا. النجاح المادي هو كذلك توفيق وظروف وفرص، وكل واحد ورزقه. انك درتي واحد الفلوس بطريقة او باخرى، هذه راه ماشي شطارة وذكاء منك، هذا راه اختبار لك، وممكن ديك الفلوس يكونوا واحد العذاب اللي سلطة الله سبحانه وتعالى عليك. واهم شيء ان هذا اختبار للتواضع ديالك. وباش نختموا: ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء.